السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم المهدي الطاوي من مجموعة Campus Network and Security Gig. دونك إن شاء الله في le deuxième module غادي نشوفوا l'installation et la configuration ديال Security Management Server أو الاس ام اس. دونك على بركة الله غادي نبداو الانستالاسيون ديالنا، وهاد الانستالاسيون غادي نديروها في فيموير ورك ستيشن، حيت انا عندي ورك ستيشن في الماشين ديالي. ابخي بالنسبه للناس اللي عندهم فيمور اي اي 6 دونك حتى هما عندهم لا بوسيبيليتي دانستالي، والناس اللي كيخدموا بإيبر في تا هو بوسيبل. دونك فوالا، دونك نديماريو الانستالاسيون ديالنا. دونك انا غادي نسوبريمي هذا لانه ديجا كنت مكرييه، وغادي نبداو لا كرياسيون ديال واحد لو نوفو سيرفر دو مانجمنت. دونك دونك juste pour récapituler, donc déjà, je pense, déjà, خدمت VMware Workstation. Pour créer une VM, c'est simple, كتكريو على file fichier بالنسبة للناس اللي عندهم une version française. Donc, nouvelle machine virtuelle, كدير suivant. هنا تتسيليكسيوني I will install the operating system later. Donc, l'installation ديال السيستم تتخليها من بعد، ما تديرهاش دابا. Donc, تدير next. هنا on va choisir Linux. Donc, حيت كيف ما قلت لكم Gaia elle est basée sur Linux Red Hat. Donc, on a اختاريت Red Hat 7 de préférence. Il faut choisir 64 bits. حيت Gaia c'est un système d'exploitation 64 bits et surtout Gaia R70, surtout la version R80.20, c'est du 64 bits. Next, هنا غنسميها CPMGMS Checkpoint Management Server. Donc هنا غادي نختار l'emplacement ديال لا ماشين ديالي، غادي نكريها في دي ماشين فيرتوال، وغادي نكري واحد الدوسي هنا نسميه CPMGM. دونك من بعد غادي ندير اوكي نيكست. هنا غنعطيها 100 جيجا 100 جيجا ديسباس. غادي ندير نيكست، وهنا غادي نمشي نكاستوميزي الهاردوير. دونك غادي نمشي نبدل كيلكو موديف. دونك غادي نزيد واحد 4 جيجا هنا دو رام، والبروسيسور غنعطيها دو بروسيسور. نورمالمون ايديالمون يفو افوار دو بروسيسور و 4 جيجا دو رام، هذا هو المينيموم باش تخدم لكم المانجمنت سون لونتور و سون بلوكاج. هنا بالنسبه للانترفاس انا غنختار الفي ام نت 1. دونك سي دو هوست اونلي، دونك ما كاين فيها لا دي اتش سي بي لا والو. دونك سي اون انترفاس، سي l'interface VMnet 1. دونك ومن بعد غادي نختار ليماج ايزو ديالي. ليماج ايزو ديالي نورمالمون تي ايزو تشيك بوينت سيكوريتي مانجمنت. خصنا نختارو سيكوريتي مانجمنت. افون في لي زونسيان فيرسون يعني ال R80.10 ال R80 وال R77.30 كانت عندك اون سول ايماج، عندك اون سول ايماج. وانت ملي كتانستالي ليماج في ليتاب ديال البروفيزيونمون، يا اما كتختار باش ديرها ان سيكوريتي كيتو يعني ان فايروال، ولا كتختار باش تكون ان سيكوريتي مانجمنت. À partir de la version R80.20, ils ont divisé les choses. Donc, vous avez une image pour le firewall et une image pour le security management, يعني le management server. Donc, on va هذه ouvrir, closed, finish, وغادي نديماريو لا فيم ديالنا. دونك هنا ملي تنديماريو لا فيم ديالنا عندنا واحد المنيو اللي فيه 3 شوا. دونك لو بروميير شوا عندك انستال Gaia اون دي سيستم. دونك كيقول لك واش نانستاليو السيستم ديكسبلوطاسيون Gaia في هاد لا في ام. وعندك do not install Gaia يعني boot from your local drive. دونك غادي تبوتي من الهارد درايف. هذا او كان عندك ديجا انت واحد السيستم ديكسبلوطاسيون انستالي في هاد لا في ام. مي فيك لا في ام اللي فيت، دونك يلا كريناها اونصومبل. دونك حنا غنختارو install Gaia on this system. Après كاين install Gaia on system listed in SK77660 يعني 77660. هاد ليسكا نورمالمون فيها كيلكو سيرفور ليست، يعني كاينين كيلكو ماشين اللي ملي كتبغي تانستالي سيستم ديكسبلوطاسيون جايه فيهم كتلقى دي ديفيكولتي وكتلقى بعض الصعوبات. دونك خصك تخدم بهاديك ليسكا 77660
هاد ليسكا هي اللي تتخليك انك تكوريجي دوك لي زيرو ديال دوك لي ماشين. دونك هنا غنديرو انستال غايا اون دي سيستم. هنا البروسيس دانستالاسيون غادي يبدا يتيليشارجي في لي درايفر، يبدا يشارجي فيهم. دونك دونك هنا غادي نبداو الانستالاسيون ديال السيستم ديكسبلوطاسيون ديالنا. دونك غادي نفاليديو باغ اوكي. غادي نختارو لو كلافي ديالنا. انا عندي الكلافي فرونسي، دونك غنختار فرونسي. بالنسبه اللي عندهم كلافي كويرتي، دونك خصهم يختاروا كويرتي. دونك فرانش هنا غادي ندوزو لا فاز دو بارتيسيونمون، باسكو كيف كاع لي سيستيم ديكسبلوطاسيون كاع سي ان سيستيم ديكسبلوطاسيون، دونك خصك دير البارتيسيونمون ديالك. كيف تتانستالي ويندوز 10 اولا كتانستاليو لينكس، دونك خصك دير لو بارتيسيونمون ديال الديسك ديالكم. دونك هنا بور لا بارتيسيون روت غادي نعطيها 20 جيجا. بالنسبه لا بارتيسيون دي لوغ غادي نعطيها 30 جيجا، اولا بلوتو غنعطيها 40 جيجا، و لو ريست غادي نخليه للباك اب و لي زابجريد. دونك هنا لو سيستم سوابين كنظن كلكم تعرفوا السوابين سي كوا. سي اون اون ريزيرف واحد لابارتي في لو ديسك، باش مثلا الا وقعت لا ساتوراسيون ديال لا ميموار رام ولا هادي، تنخدمو بهاد السواب. حتى هي كنبداو نديرو فيها دي تريتمون. دونك هاد السيستم سوابين او لا سيستم سواب، يعني le firewall ou le système d'exploitation a été calculé automatiquement selon la RAM ou selon l'espace de disque. بالنسبة عندنا السيستم روت، راه سي لا بارتيسيون روت لا راسين، دونك عطيناها 20 جيجا. وبالنسبة لي لوغ، فيو كأنه هاد لو سيرفر مانجمنت غادي يدير اون ميم طون لو مانجمنت ولا لا جيستيون ديال لي فايروال بلوس لو سيرفر دي لوغ، باسكو حنا كنديرو حنا غير في ان انفيرونمون دو لاب. Donc on n'a pas besoin de créer un serveur de log بوحدو, un serveur de management بوحدو, mais par contre c'est possible. Donc هنا après كتبقى لنا la partition backup and upgrade. Donc backup كيف normalement le backup, le firewall, le fire, le management server ممكن نكونفيغورو فيه دي باك اب. يعني نقدروا نباكابي فيه نباكابي ولا لا كونفيغوراسيون ديالو مثلا شاك جور او لا شاك سيمين او لا شاك موا. دونك ممكن اننا نكريو ان دي جوب دي تاش بلانيفيي فيه، وهاد لي باك اب نسوفغارديوهم في لو ميم فايروال. باغ كونطخ انا جو vous déconseille de faire ça باسكو لي باك اب خصهم يكونوا il faut les externaliser. خصكم تحطوهم مثلا في ان سيرفر اف تي بي، تحطوهم في ان امبلاسمون سيكوريزي اللي تقدروا تسوفغارديو فيه لي باك اب ديالكم. ابخي هاد لا بارتيسيون اوسي لو رول ديالها انها هي اللي كتستوكي فيها لي زابجريد. دونك ملي كنبغيو نديرو اون ميزاجور ولا شي اون ميزاجور ديال الفايروال، ملي كيتيليشارجي اون ميزاجور لو سيرفر مانجمنت او لو فايروال، هاد لي ميزاجور ولا هاد لي زوت فيكس او هاد لي باتش كيتستوكاو في هاد لا طابل او في هاد لا بارتيسيون ابجريد. دونك هنا غادي نفاليدي با اوكي. دونك هنا غادي نكري المود باس ديال الكونت ادمينستراتور. اون فيت ادمين هو الكونت ادمينستراتور هو الكونت سوبر ادمينستراتور اوسي. دونك فوالا فاليدو باغ اوكي. هنا غندوزو لا كونفيغوراسيون ديال لا مانجمنت انترفاس. دونك هنا l'adressage اللي غنخدم بها هنا هو 172.16.1.2. الجيت واي غنخدم 172.16.1.254. ابخي الجيت واي غيكون هو الفايروال اللي غادي نانستاليوه بار لا سويت. دونك ممكن انه تاكتيفي دي اتش سي بي، ولكن كنظن انه دي اتش سي بي ما عنده حتى شي اوتيليتي لان سيرفر دي مانجمنت. دونك لانه ميمكنش تكون عندك اون اي بي ديفيرونت اشاك فوا. دونك هنا غنفاليدي باغ اوكي. اوكي اون دوزيام فوا، وغادي نخلي لو غايا كيتانستالا في لا في ام.
هنا l'installation ديال هاد السالات. و pour information donc là ملي غادي نساليو l'installation دونك خصنا نكليكو على ريبوت باش يريديماري le management server. وبالنسبة لا بروشين étape هي la configuration ديال هاد la management server. Donc باش تكونفيغورا il est impossible باش تكونفيغورا en CLI. Donc le seul moyen باش يكونفيغورا خصنا ندوزو بل HTTPS. Donc كيف كتشوفو to complete the first time configuration of the system, log in from console or connect using browser. Donc خصنا ندوزو بل HTTPS ://172.16.1.2 ومن تما نكملو لا configuration ديال المانجمنت سيرفر ديالنا. دونك هنا كنكونو سالينا الفيديو ديال اليوم، ونتشافو ان شاء الله في لا بروشين فيديو اللي غنديرو فيها لا كونفيغوراسيون ديال المانجمنت سيرفر. وكنقول لكم السلام عليكم، على لا بروشين ان شاء الله باذن الله.